السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم أبو الليث من مجلس ثوار دير الزور. نحن في زيارة تفقدية والآن موجودين في مدينة محسن الأبية، ومعنا أحد أبطال المجلس العسكري في مدينة محسن. معنا البطل شحوار. نحب أن نتطمن على أوضاعه الصحية أولا، ثم على أوضاع الكتائب التي يقودها، ونرى ماذا يحمل لنا شحوار من قصص طيبة. شحوار، أولا شلون أوضاعك؟ أنت أصبت، الله سبحانه وتعالى يكتب لك العافية إن شاء الله والطهور إن شاء الله، ويبارك فيكم إن شاء الله، ويجمعنا بالخير وبالمحبة مدينتنا دير الزور إن شاء الله، من دونها الطاغية طاغية الشام. آمين يا رب. أنا كنت قائد لواء لأحفاد محمد، ودخلت بكتائب 4-5 كتائب دير الزور، محافظة دير الزور، للدفاع عن أهلي وعرضي وناسي اللي بالمدينة. حدث معي حادثة وأصبت بقاذف RPG، روح أخذ نص رجلي صراحة، والحمد لله أموري المجلس ثوار دير الزور انتبه علي وعالجني طبعا بفضل رب العالمين أول شيء، وفضل الشباب تعالجت على أساسها إن شاء الله. الحمد لله صحتي منيحة إن شاء الله، نرجع على القتال يعني إن شاء الله. جزاك الله خير. شلون وضعك الآن؟ مستقر إن شاء الله؟ والله إن شاء الله الحمد لله نشكر الله. الوضع مستقر الحمد لله، ونشكر رب العالمين على ما نحن عليه. طيب كيف أوضاع لواء الآن؟ لواء أحفاد محمد استلم النقيب أبو الليث ضابط حفظه الله. حفظه الله ورعاه إن شاء الله، بسبب إصابة نعم. استلم نقيب جيش منشق، نعم، يقود اللواء، يفهم عسكريا ربما أكثر مني. استلم اللواء، واللواء إن شاء الله أموره جيدة. نعم، وماشي إن شاء الله على النصر إن شاء الله بإذن الله وبعون إن شاء الله. هل هناك مساعدات من لواء أحفاد محمد الآن موجودين؟ بعض الشباب موجودين في مدينة دير الزور؟ آخر مجموعة كانت بدير الزور اجت من قبل العيد، انسحبت نفاذ ذخيرتها. نفذت ذخيرة من مجموعتنا، من كتيبة من إحدى الكتائب اللي ظلت آخر وحدة، انسحبت ما صار في ذخيرة عندها. طيب هل هناك جاهزية من لواء أحفاد محمد للدخول إلى المدينة؟ جاهزية. لواء أحفاد محمد جاهز يقاتل بطلقة واحدة إن شاء الله، وجاهزية هسه مشتغلين على عمل إنه ندخل دير الزور اقتحام إن شاء الله. جزاكم الله خيرا. إن شاء الله. أخي، رسالة توجهها إلى إخوانك في أنحاء سوريا من المقاتلين ومن المدنيين، ثم رسالة إلى الطاغية. نطلب من رب العالمين أول شيء، طلب من رب العالمين، ونوجه رسالة لكل إخواننا اللي بالخارج، الدعاء لنا ومساعدتنا في ما نحن عليه.